Hassan Dos. Je suis ténor de formation. قريت في كملت في ألمانيا في l'université de musique et théâtre نتاع منشن ويظهر لي l'ambassadeur de l'opéra في تونس. J'ai eu des prix internationaux. شاركت في des productions d'opéra هوني وفي تونس والبرا. الفكرة نتاع زاد نجيب لتونس الأوبرا زاد ديجا عملتها وقتها حتى في الجم ديما وليت موجود معناتها براتيكمون كل عام نغنيو في الجم. غنيت مع لي دوز اوركستر اللي موجودين في تونس. انا فرحت برشا بالسيتي دو لا كولتور. سي ان بروجي انورم وباش يفيد برشا الكولتور في تونس وباش يفيد برشا زاد لا كولتور كلاسيك لا كولتور دو لوبيرا اكثر على خاطر ولا عندنا دي زاتوليي كبار يقريو مثلا شان انسترومون يعملوا دي تربوسات ودايوغ فما الكورال الكبير زاد قاعدين يخدموا عليه وهذاك اللي باش يطلع دي شانتور دون لو فوتور. كيما تو ريسامون فما يعملوا زاد دي كونسير نتاع دي سوليست يغنيو زاد دي زير دوبيرا. سا فو دير كو فما عباد اخرين يسون انتريسي للوبيرا و سا فا فينير بتيت ا بتي اللي نشوفوا ان اوبيرا كامل معناتها افيك ميز ان سين افيك كوستيم افيك ديكور في السيتي دو لا كولتور وحاجه ما نتصوريش بعيده. هذه دوبل فوا تي ترون كونت زعما نورمال واحد عنده زوز اصوات. والله قالها لي انا اختست زوز قالوها لي في حياتي. قال لي بيدرو اوستاش الفلوتيست نتاع ياني لعبت معه وقت 2014 هوني في كارتاج وقال لي زاد انري غوني البروفي اللي هو امريكان غنى حتى مع بافاروتي. قال لي راهو سي اونيك دون لو موند اللي شانتور يطلع توا يغني اوبرا بصوته يستعمل صوته ليريك اوبرا وبعد غنية اللي بعدها يغني بصوته نورمال. حتى في الدار مثلا نعمل كيلكو جو بارفوا جو شانت لا ميم شانسون اوبرا وهي بيدا نعاودها بالبوب. مثلا كي نمشي للانترفيو في التلفزه يقولوا لي عمل لي ذيك بالاوبرا وعمل لي الاخرى بالاوبرا. ما همش فايقين اللي سي با فاسيل دو فير سا ديجا de reprendre une chanson تعودها بالopéra ou انت زاد tu es capable de la chanter normalement comme un chanteur. نعطيك exemple كيما It's a Man's World بتاع بافاروتي وجيمس براون عرفتها. moi je peux faire les deux. This is a man's world but would be nothing without a woman or a girl. L'uomo rincorre il potere ma qui danza nel palmo limiti ad essere come si parla nel palmo stringere un'idea che non vive e nella sua fantasia etc. أعطيتك idée comment faire. Tu vois, c'est deux voix complètement différentes. Deux personnes قاعدين يغنيو pratiquement. هو ديما لو بيك شو من كارتاج قاعد ديما يليفولي وقاعد ديما نبدل وقاعد ديما نجرب حاجات. دونك فما ديما غنيت جدد قاعد نزيدهم حتى غنيت مثلا ما طلعوش ما ظهروش للجران بوبليك. نعطيك فكرة أنا ديما راه في لي كونسير نتاعي نعطي الببليك اللي يجي يتفرج لا شانس باش يسمع غنيتي جدد هو اول واحد. مثلا في هذا في 16 فيفري عندي غنية جديدة ça parle aux filles, ça parle amour, ça parle beauté, etc. باش نعملها اول مرة في le 16 فيفري وديما سي اون ابيتود. مثلا هو وقت عملتها في حمامات قبل ما خرجها في كارتاج كيف عملت غنية جنيه وقت عملت ويار تونيزيا قبل ما تخرج يعني سي دو سويت. دونك انا ديما هكاك ابار لا كوري. دونك غنية جديده سافا اتر فما يورا دو نوفيل شانسون و بوتيتر باش تكتشفوا حسن دوس لو دانسور على قاعده تو. في كارتاج جربت شويه كوميم نسمى جي دانسي ان بو افيك لو ميكرو كاسك وكل والعباد قالوا لي وي سافا تو اي دانسور مي انا نو نحب نولي بالحق عرفتك دانسور
Et peut-être عندي زاد ان سولو باش نعملوا كي يبدا الكونسير بديت نبربش هكا شويه فكل لي سونوريتي على مايكل جاكسون اللي مثلا تبدا انت تتحرك سيغ سين وفما تسمع في كيف في دي سون هكا معناتها سي une mise en scène كامله en fait c'est un monde حسن دوس c'est un monde je crois que c'est un monde à part entière فيه beaucoup d'art وفيه beaucoup d'innovation وفيه beaucoup de générosité للببليك نتاعو خاطر نحب برشا الببليك انا نحب برشا الناس اللي تفرج فيا دونك ديما نعيشهم اكسبيريونس فيها حب اكثر منه تجي تفرج على حفله وتروح. لو بروغرام دو لاني الحقيقه جو سوي كونسونطري على الانترناسيونال تاو ça sert à rien كيما قلت لك ça sert à rien de refaire les mêmes choses باش نقعدوا نعاودوا نفس الحاجه هي بيدها عندي انا ما يشبهليش دونك خذيت وقت حضرت une vingtaine de chansons 20 غنيه à peu près حتى اكثر باش نختار منهم انهم الغنيات اللي باش يكونوا الالبوم تاعي الجديد. الالبوم تاعي الجديد باش يكون سورتو ديستيني لتونس اكيد معناتها en premier lieu وباش يكون ديستيني بتدخل للعالم العربي وديستيني حتى للعالم. عندي غنية مثلا باللغة الإسبانية مالغري معناتها الموسيقى التونسية لا لونغ اون اسبانيول. عندي غنية زادة بالعربية الفصحى. عندي زادة دي سوجي أول مرة نحكي فيهم. دونك ألبوم حساني حب يمشي للعالم حساني حب يمشي للعرب حب يمشي للعالم افيك موسيقته التونسية. وكيما حكينا زاد انا والليكيب نتاعي قلت لهم كيفاش نكونوا مونديال توت ان ريستون تونيزيان وهذاك التشالنج والله مش تشالنج صعيب كي تشوف خاطر اوني ان بي تري ريش وانا معناتها عندنا اوفرتور كبيره احنا توانسه معناتها منفتحين على لوروب منفتحين على ليزاميريكان منفتحين على افريق منفتحين على العالم العربي نعرفوا واعيين برشا حاجات عندنا انورمون ديستوار اللي صار في بلادنا زاد مش شويه ثم لي زاكتواليتي بوليتيك معناتها ديما حاجات جدد زاد قاعدين نعيشوا فيهم اي tout ça ça peut être ça peut que enrichir ma musique et ce que je fais. Donc من هذا نعملوا برودوي تونسي ونعملوا موسيقى تونسيه تكون اكسبورتابل للعالم. سي اون تري بون ايدي بالنسبه ليا تمثلني وماهيش حاجه صعيبه جو كخوا. برشا ناس يقولوا لي هادي خنت لوبيرا وكل الكلام هذاك نتاع انت ما عادش تغني اوبيرا وانت بعدت على مدرستك الام وانسي دو سويت. moi je pense que c'est beaucoup d'amour هذاك واحد يجي يقول لي هكا معناتها ça veut dire que يحبني برشا ça veut dire que هو معايا ملي انا بديت. مي انا جو دي لي فان بتاعي كل اللي انا جو سي كرياتور نحب نخلق ديما حاجات جدد سيرت مي جو سي كيلكان دو تري جينيرو. نحب كي نعمل هذا تو العرض الجديد اللي قاعد نحضر فيه ان شاء الله في 2020 والديريكسيون جديده نحضر فيها 2020 نحبها تكون تحكي مع الناس الكل. نحب نعطي حاجه ان برودوي باهي حاجه مزيانه حاجه دو كاليتي لكن تنجم يسمعوها الناس الكل تنجم تكون ايفيدونت ما فيهاش برشا تخمام للناس الكل للانسان العادي للانسان البسيط اللي في يسكن في وين تحب انت في تونس الكل في الجمهوريه الكل. نحب حسان يقرب للعباد الكل اللي موجودين حوله وكم سا يعيشوا اكسبيريونس زاده معايا حتى هما. ما نحبش نقعد مثلا مع شويه عباد نحب نقعد مع الناس الكل. دونك هذا هو ديريكسيون سي سوفرير ا تو الموند سوفرير للعالم الكل. فوالا سي ليبوك بلو بوب سي بلو هنا بوب من الاول ان فيت بوب انا بوب معناتها ممكن اللي عملته ماهوش بوب مي انا جو سوي تري بوب. انا مايكل مثلا مايكل جاكسون سي مون ايدول هذاك هو ولي فالور نتاعو باش نحكي على الفي بريفي بون هذاك سي بوليميك افوار اما نحكي على لي فالور هيومان لا بي الانسان لا توليرانس الحب البنات سي سا مو اوسي ان فيت حتى انا هذوكم لي فالور نتاعي ونحب الناس الكل. ما عمري ما كنت اليتيست انا با دي تو نو ما عمري ما كنت هكا زعما ان اوبيرا با دي تو راه
pas du tout بالعكس انسان عادي بسيط جدا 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 ونحب الناس الكل سي سا عندي تعرف زوج حاجات نحب الناس الكل و جو باردون تو الموند نسامح الناس الكل انا 2020 بقول لك حاجه 2020 نحب التوانسه يعرفوني بالحق الفلوتيست نتاعي يعني اللي هو بيدرو اوستاش جافي لا شانس اللي لعبت معاه في كارتاج وقتها 2014 قالها لي كيف زاد انري روني مون بروف دو شان اللي هو غنى حتى ما بافاروتي قال لي راهو سي اونيك دون لو موند اللي تلقى ارتيست تاو يغني لك اوبرا فرد كونسير تاو يغني غنية مثلا ليريك ولا والثاني يغني بصوت نورمال بصوت بوب ليميت سا نيكزيست با نعطيك اكزامبل باغ اكزومبل فاسون نورمال وبعد فاسون اوبرا هذاك شنو كيما اتس مينز وورد نتاع اللي غناوها بافاروتي وجيمس براون سي سا موا جو بو فير لي دو This is a man's world, but would be nothing without a woman or a girl. L'uomo rincorre il potere ma qui non sa nel palmo limiti ad essere come si parla nel palmo stringere un'idea che non vive e nella sua fantasia eccetera